عندما أجلس بمفردي يظن الجميع أنه الاكتئاب، ولكنها لحظة راحة كبيرة بعيدا عن تطفلات البشر. ما يتكسرش. عندي هذه ثاني المخمرية حنحطها هنايا. الصابون هذا الهدية من عندي، حتى شيء هذا ما يتكسرش نحطوه حتى هنايا. هذه نخاف من العود هذا عاش يتكسر هكا. والبخور دقيقة، هذا عود البخور ولا الأكياس تاع البخور نحطهم هك، نحطهم هك ونحط عليهم ها، وهكا يكون ال commande كامل. الأسعار يا بنات، مخمرية كيما هذه 40,000، الكحول العربي 30,000 القرعة. هذه راهي الأسعار تاعها راهي قاعدة غير تطلع. حسبتها لها 65 الوحدة، راح نزيد فيها نحسبها ب70 لأنها طلعت. المكحلة هذه المكيحلة هذه بالمروة تاعها ب30. صابون هذا قطارة هذه من عندي راهو ثاني ب30. شوفوا الحجم تاعه مش كبير ومش صغير، ها هذا الحجم تاعه. وهذا هو الأكياس تاع البخور وعود تاع الأعواد تاع البخور 3 15,000. وكيس تاع البخور كان الكيس، مش كيس، الكاس تاع البخور صغير، ب20,000. كان بخور لو أن فيك من الوفاء بقية لذكرت أياما مضت وليالي ووهبتني أسمى خصالك مثلها، أنا قد وهبتك من جميل خصالي، كم قلت إنك خير من عاشرتهم فأتيت أنت مخيبا آمالي.